خير. يسر اللجنة العليا للفنانين أن تشارك في هذا اليوم العظيم. أرجو أن تقضوا معانا ساعات لطيفة. كلمة اللجنة العليا للفنانين يلقيها الفنان صقر الشود. باسم الفن والفنان الكويتي ونيابة عن اللجنة العليا للفنانين، أتوجه في بداية هذه الكلمة إلى مقام حضرة صاحب السمو الشيخ صباح السالم الصباح، أمير البلاد المعظم والقائد الأعلى للجيش والقوات المسلحة، بأسمى آيات التهاني في هذا اليوم العظيم، يوم الاحتفال بلواء اليرموك وقوة الجهراء. فهو يوم الجيش الكويتي الباسل. هذا الجيش الذي أصبح من مفاخرنا، به نعتز وله نقدم صفوة أبنائنا وإخواننا وأولادنا. فيا جنودنا البواسل، لكم من إخوتكم فناني الكويت كل المحبة وكل الشعور بالولاء والعرفان، تقديراً لكم ولحماسكم ولمواقفكم البطولية العظيمة التي كانت موضع تقدير كل الأمة العربية حين شاركتم إخوتكم في السلاح على جبهات القتال في سيناء وفي الجولان، وسجلتم مواقفكم الشجاعة وقدمتم الشهداء الذين لا ننسى مآثرهم وبطولاتهم. أيها الجندي العظيم، يا من تضع روحك على كفك من أجلي ومن أجل أبنائي ومن أجل إخوتي وتراثي، لك مني وقفة وفاء، فأنت مني وأنا منك وأنت لي وأنا لك. إن الفن كان ولا يزال في ميدان المعركة، فكم أثار من حمية الناس وأجج المشاعر وقاد الجبهات الداخلية لتتلاحم مع خطوط القتال، تشد من أزر المقاتل الشجاع وترفع من معنوياته. فباسم كل زميلاتي وزملائي، وفي هذا اليوم العظيم يوم اليرموك والجهراء، يسرنا بل يشرفنا أن نشارك بتواضع بما أسعفنا الوقت به، ولكم نطلب المجد، ولأبطالنا من الشهداء الخلود، ومنكم نطلب المعذرة، فقدركم أكبر. وفي ختام هذه الكلمة
نرفع إلى سمو الأمير المعظم وولي عهده الأمين أسمى آيات الولاء والتقدير وأسمى آيات التهاني، كما نرفع التهاني إلى الرجل الساهر دائماً من أجل أمن البلاد ومن أجل سلامتها في الداخل والخارج، رجل هذا اليوم سعادة الشيخ سعد العبدالله السالم الصباح وزير الداخلية والدفاع، وإلى قائدكم العظيم سعادة الشيخ مبارك عبدالله الجابر، رئيس الأركان ونائبه، وكل القادة منكم والضباط وضباط الصف والجنود، نرفع كل معاني المحبة والود، وبارك الله لكم يومكم الذي فيه نحتفل معكم، ونرجو أن يحوز برنامجنا هذا رضاكم. والآن إلى حماة العرين يقدم شادي الخليج هذا النشيد من تلحين أحمد باقر من نظم الشاعر عبد الله سنان وتوزيع الأستاذ سعيد البنا. لن تلين
لبيك السلام السلام وطد العزم لأيام الكفاح أخي واحمل بكفيك السلام وطد العزم لأيام الكفاح أذن الداعي ونادى للفلاح إنما الأرض وما فيها لنا درسنا باليمين ضربة لن تلين يا بني قومي وأشبال الأسود العدة للخصم اللدود يا بني قومي وأشبال الأسود هيئوا العدة للخصم اللدود أنتم للوطن الغالي جنود وبنوه أنتم والأمنا الأمنا لن تلين يا بني قومي وأشبال الأسود هيئوا العدة للخصم اللدود يا بني قومي وأشبال الأسود هيئوا العدة للخصم اللدود أنتم للوطن الغالي جنود وبنوه أنتم والأمنا الأمنا درسنا باليمين ضربة لن تلين وجهوها ضربة نحو العداء وأذيقوا خصمنا كأس الردى وجهوها ضربة نحو العداء وأذيقوا خصمنا كأس الردى وأبيدوه فقد ضل الهدى ودعوا التاريخ يروي فعلنا فعلنا درسنا باليمين ضربة لن تلين وجهوها ضربة نحو العداء وأذيقوا خصمنا كأس الردى وجهوها ضربة نحو العداء وأذيقوا خصمنا كأس الردى وأبيدوه فقد ضل الهدى ودعوا التاريخ يروي فعلنا باليمين ضربة لن تلين
الحين المطرب مصطفى أحمد راح يشاركنا بليلة هذه ويغني أغنية سرع ليلي. تأليف بدر بن عبد المحسن وألحان سراج عمر. Sarah, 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 Sar
فيصل عبد الله راح يشاركنا بسهرة الليلة وراح يغني أغنية كذابين، تأليف بدر بورسلي والحان قنا مديقان.
حقيتش انا انا وحدي انا حاجة حقيتش انا شوقي حقيتش من سنين واللي قالوا لك ليالي الشوق شابت شابت وهما تابت في انتظار الجذابين. لولشي يا ام البطل صفقي يا اخت العروس اليوم وافانا ووصل حامل النصر الاكيد. المسرح العربي راح يشارك بهذه المناسبه بهذه الفقره التمثيليه. Thank you.
هو يكشف عليك ولا يشوف الا العافيه. هو انا اللي تخاطر. الحين يجي الحين يجي. الحق علي يا مجبل، الدم وقف، الدم وقف. الله الله، لا حول الله، حزن هذا الموت بعينه واعلمه. يا حول الله، اصبر يا رجال. جاني جله، جاني جله وباله. يا تخاطر، يا تخاطر، يا تخاطر، يا تخاطر. سيج بالخا، ساج الله بالخا، زين نور يا زينها. بالرادار يعني بردار كلام من خالد، وش يقول بردار يا رجال؟
اكشف عليه من ورا الثوب. يا جماعه مثل ما قال ولد عمي، اكشف علي من ورا الثوب. الله يا حبيبي، ورايا شغل، ورايا عيانين. اتفضل قوه قوه. يا هلا وشلون الشيخ خالد؟ يا حي الله الرجال. وشلون ترى الرجال اللي حيت الغال؟ الله الله يا حبيبي، تفضل. اسمع انت يا خاطر، والله العظيم والله العظيم والله العظيم ثانيه وثالثه الطبق السمح على الارض، والله العظيم افسخت هدومي انت. والله صاد خالد، اقول افسخ. عجل انت افسخ هدومك. افسخ هدومك انت يا مجمل، افسخ هدومك. اتعاقب وتخسر. عجل اقول عطلتوني يا حبيبي. تفضل. شوف يا خاطر، انا رجال اكلت حصيد حاره وجعني قسماني، قسماني وجعت بس بسيطه. تفضل وانا راح اكشف عليك. تفضل. يا رجال اخاف انك تكشف علي، ها استبرد وتجيني صدمه. اقول نشله. لا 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 لا، انا اعطيك دواء عشان نشله. تفضل. سيدة الحمره يا رجال، فلاح مهم من صوبك.
وشوا مهم صوبي. الله الله يا مجبل، لا شفتها غدا الوجه ما عاد يجيني. خلا تجي صوبي، خلا تجي صوبي يا رجال. خلها مهم من صوبك، ما انت من ذوبها. جذا عجل تشهد على روحك. انا يا رجال المره تبعني انا ما تبعكن. الا تبغاني انا؟ انا انا الا تبغاني انا؟ اقول لك انا اتخسه وتعقب. الا تبغاني انا؟ الا تبغاني انا؟ يا حبيبي يا حبيبي راح نسك. انا هلا انا ليلى. انا يا ليلى. ايوه يا سام، انا جاي حالا. وش هالسعمرانه؟ وش هالنتفه؟ انت يا مره انت وين رايحه؟ مع خطيبك رايحة. خطيبك؟ وراها المزيونة غدت مجبل. ها خطيبها وشو؟ خطيبها اي حبت انه رجلها. رجلها؟ الله الله، جعلك الكوبة. كوبة انت كوبة. الله الكوبة تاخذك. الكوبة تاخذك. يا رجال اصبر انت، خلنا نروح، خلنا نروح للبر مدام عالي قد خطأ. اي ها ونركب الوانيت ونغني. يا رحلي يا صاح انا قلبي يسلم اللي بالشهر مرة أشوفه. هذه الأغنية من تأليف عبد المحسن الرفاعي، غناء وتلحين أحمد عبد الكريم. Thank you.
اشوفه لو تغلى عندي المحبوب غالي. واشهل العينين فيني ما يبالي. اسلام اللي في الشهر مرة أشوفك لا تغلى عندي المحبوب غالي. الفنان محمد لويس ودرب الكفاح.
حطم أماني الغاصبين. اليوم يومك يا بطل، حطم أماني الغاصبين يا جيشنا الحر الحصين. على درب الكفاح اضغط على زند السلاح، يلا على درب الكفاح اضغط على زند السلاح. الكلنا داب الفلاح والكل ردد يا معين. أماني الغاصبين يا جيشنا الحر الحصين. النصر لك يا جيشنا يا مكافح انت باسمنا، النصر لك يا جيشنا يا مكافح انت باسمنا. الله معنا بعزمنا وهو معنا بكل حين. جيوش المعتدين يا جيشنا الحر القصير، جيوش المعتدين يا جيشنا الحر القصير. اليوم يومك يا بطل، حطم أماني الغاصبين. اليوم يومك يا بطل، حطم أماني الغاصبين يا جيشنا الحر الحصين. النصر لك يا جيشنا يا مكافح انت باسمنا، النصر لك يا جيشنا يا مكافح انت باسمنا. الله معنا بعزمنا وهو معنا بكل حين. أماني الغاصبين اليوم يومك يا بطل، حطم أماني الغاصبين يا جيشنا الحر الحصين. والآن مع النغم الحلو والطرب والفنان صالح الحريبي راح يغني لنا أغنية علموك تنسى ونسيت، لحن البابطين وكلمات عبد العال.
قلبي.